السلام عليكم خوتي، كنتمنى تكونوا بخير. احنا في فيديو جديد ان شاء الله. غادي نبداو بارتي واحده اخرى. قبل ما نبداو الاخوان، كندعوكم باش تنضموا للقناه ديالنا اللي غادي نشرحوا فيها جميع لي كور، وديروا ابوني وديروا جيم الى عجبكم الفيديو. ما عجبكمش خليو جو نيم با، ومرحبا بكم. ونبداو ان شاء الله. غادي نبداو بلي فاكتور دي فارياسيون historiques du climat de la Terre. كيفاش لي فاكتور دي فارياسيون historiques du climat de la Terre هما الحوايج اللي كيأثروا على ان الكليما ديال لا تير كيتبدل، على ان المناخ ديال الارض كيتبدل. الحوايج اللي كيأثروا على ان المناخ ديال الارض كيتبدل ما بين غلاسيير، انترغلاسيير اي شود. شنو هما الحوايج اللي كيتدخلوا في هاد المسائل هادو باش الجو ديال الارض كيتبدل؟ Les variations de température de la Terre et les changements associés ont des causes complexes. Ils peuvent être classés dans les catégories suivantes. يعني الاختلاف ديال الحرارة في الأرض و les changements associés à des causes complexes. وهاد الاختلافات ديال المناخ ديال الأرض عنده عوامل اللي هي معقدة واحد شوية. غنحاولوا نبسطوهم ان شاء الله وكل شيء غادي يفهم. وغادي نكلاسيوهم في هاد لي كاتيجوري اللي قدامنا. دونك كاينين دي فاكتور استرونوميك، كاينين دي فاكتور جيولوجيك، دي فاكتور اوسيانيك et des facteurs atmosphériques et la couverture de la surface terrestre اللي هي الالبيدو. نمشيو دابا لي فاكتور astronomiques. شنو هما لي فاكتور astronomiques؟ Comme des variations dans l'excentricité de l'orbite de la Terre autour du Soleil, des changements dans l'inclinaison de l'axe de la Terre, l'obliquité, et la précession de l'axe de la Terre. هنا في هاد لابارتي هادي كيشرحوا لنا شنو هما لي فورزاج استرونوميك. هاد لي فورزاج استرونوميك شنو هما ظواهر فضائية، ظواهر كيوقعوا في الفضاء الارض. وهاد الظواهر هادو انا حاولت باش انني نشرحهم لكم، حيت شحال من واحد ما غاديش يفهمهم. حاولت انني نبسط لكم المسائل اكثر ما يمكن. وهاد لابارتي هادي غنخليوها حتى نوصلوا لهنا لي فورزاج استرونوميك وغادي نشرحوها مزيان. دونك لي فورزاج استرونوميك هما ظواهر اللي هي فضائيه كتوقع في الكون، وغادي نشرحهم بار ديتاي وندوزو لي فاكتور جيولوجيك. لي فاكتور جيولوجيك comme la dérivée des continents, les éruptions volcaniques, la formation de montagnes. Les facteurs géologiques العوامل الجيولوجيه اللي كيقدروا انهم ياثروا لنا على الكليما ديال الارض، على المناخ ديال الارض. كاينه لا ديريفي دي كونتينون، يعني لا بوزيسيون ديال القارات في الارض. يعني القارات ملي كيتبوزيسيوناو في الارض، ملي كياخذوا لا بوزيسيون ديالهم، البوزيسيون ديالهم كتلعب دور كبير على المناخ ديال الارض. غتقول كيفاش شنو العلاقه ديال لا بوزيسيون ديال لي كونتينون بالكليما؟ واخا حنا غادي نمشيو بشويه. لي زيرuptions فولكانيك غنشوفوا علاش لي زيرuptions فولكانيك اي لا فورماسيون دو مونتاني. هاد لي فاكتور جيولوجيك غنحاول نلخصهم لكم في واحد الرسم ان شاء الله. تخيلوا معايا انه غادي نمشي لكم ليكزامبل ديال جبال الهيمالايا، حيت هو جبال الهيمالايا كتعتبروا من بين الجبال اللي كيأثروا في الكليما ديال الارض، لانها سلسله جبليه كبيره بزاف وكتأثر على المناخ وكتأثر على التساقطات ايضا في ديك المنطقه
ما بين الصفيحة الهندية والقارة لا بلاك اورازياتيك، يعني القارة اورازياتيك، ما عرفتش نقولها لكم، الاسيوية وقيلا. لي مونطاني واخا جبال الهيمالايا هما هادو مثلا، هما هادو جبال الهيمالايا هكا هكا، واخا كنرسم بواحد الطريقة اللي هي ما تقدر تكون ماشي حقيقية 100%، ولكني كنحاول نصور لكم الفكرة. جبال الهيمالايا غنقول لكم علاش لي فاكتور جيولوجيك كيأثروا على المناخ مثلا، وعلاش لا ديريفي دي كونتينو. لا ديريفي دي كونتينو منين تلاقات لنا الصفيحة الهندية والصفيحة اورازياتيك، منين تلاقاو بيناتهم شنو وقع لينا؟ منين تلاقات الهندية مع اورازياتيك، شنو وقع؟ تفورماو لنا الجبال ديال الهيمالايا. هاد الجبال ديال الهيمالايا هما اللي غنشرحوهم هنا. دونك هنا ملي كيجينا الريح كيجي اوميد، كيجي يعني سخون وهز معاه لوميديتي كما كنا شرحنا في الفيديو السابقين. ملي كيجي اوميد وهادو عندهم واحد لا فورم بلوز او موان بيربونديكولير، يعني عندهم واحد لا فورم بحال بيربونديكولير، فورم عندهم ديال تقريبا زاويه قائمه تقريبا. شوف الجبل كيفاش داير وقف جبال حاذه يعني. كيفاش كيوقع ملي كيجينا واحد الرياح اللي هي سخونه و اوميد؟ هاد الرياح هادي غادا تطلع تزيد تطلع، هي مازال سخونه، غتطلع ومع الالتيتود غادا تبدا تبرد، غادا تطلع يعني لا ديريكسيون ديال الريح ما غتبقاش غادا اوريزونطالمون، غادا تبدل، غتولي فيرتيكالمون طالعه. منين حنا شنو قلنا القاعده؟ قلنا بان الريح السخون كيقدر يكون سيك، كيقدر يكون اوميد، ولكن الريح البارد كيكون ديما سيك، ما عمرو كيكون اوميد. يعني هذا الريح هذا السخون يعني راه يقدر يكون هز معاه لوميديتي، يقدر يكون ما هاش معاه لوميديتي. ولكن بالنسبه لجبال الهيمالايا فهي جات في واحد البلاصه اللي هي دايره بها البحر، يعني في ديك المنطقه كتكون القضيه اوميد. يعني ملي غادي يطلع لنا ديك الريح سخون هكا اش غادي يوقع؟ غادي وكيبرد. ملي غادي وكيبرد شنو غيشكل لينا هنايا؟ يشكل لينا سحب، حيت ديك لوميديتي الهواء غيولي ساتوري، ما حد الهواء غادي وكيطلع سخون، ما حدو غادي وكيبرد، ما حدو خصو يتخلص من داك الماء اللي هز معاه. هذاك الماء اللي هز معاه خصو يتخلص منه، حيت ملي غيكون بارد خصو يكون سيك. يعني ما حدو غادي وكيبرد، ما حدو خصو يولي سيك. يعني ما حدو غادي وكيبرد، ما حد هذيك لوميديتي اللي هز كتولي ساتوري، وهذيك لوميديتي كتحول لينا الغيوم، كيتسمى لو بوين دو روزي ملي كيتحولوا لنا الغيوم اولا لو بويار الضباب. يعني هذاك الهواء كي غيولي بارد، ملي غيكمل الطريق ديالو غيكون بارد ياك. يعني خلالنا الهوميديتي هنا، ملي غيخلي لنا هذا الهواء هذا الهوميديتي هنا شنو غيوقع؟ غيطيحوا لنا التساقطات. وجبال الهيمالايا معروفين بالتساقطات ديالهم على طول السنه بسبب هذه القضيه هذه، ومعروفين حتى بالثلوج. يعني غيكونوا هنايا التساقطات، هاد التساقطات هذه الكبيره بزاف، التساقطات اللي هي كبيره بزاف اللي كتكون على طول العام. هاد التساقطات هادو ملي كطيح لينا واحد القطره ديال الماء، هذيك القطره ديال الماء شنو كاين في السماء؟ كاين CO2، كاين O2، كاين بزاف ديال لي غاز. ولينا حنا شكون اللي كيهمنا هنا؟ CO2. القطره ديال الماء ملي غادا تطيح غادا تلاقى مع واحد الجزيئات ديال CO2. شنو غيوقع؟ هذيك القطره ديال الماء غادا تهز مع هذيك الجزيئات ديال CO2 ياك. والCO2 شنو هو؟ سي ان غاز ا ايفي دو سير، سي ان غاز يعني الغازات اللي كدير الاحتباس الحراري، غاز ا ايفي دو سير. اوكي، يعني ملي غتهز لنا ديك النقطه ديك CO2 شنو غادي يوقع لينا؟ غادا تطيح لينا هنا، غطيح لنا في الارض. يعني داك CO2 اللي كاين في الجو غيطيح لينا في الارض، وغادي يمشي مع القطره ديال الماء وغيتابسوربا في الارض، يعني غتمصوا الارض.
شنو غادي يوقع من بعد آلاف السنين وهذاك السي او 2 كيتمتص بسبب الشتاء، كيتمتص اللي قلت لك الضوء ملي كيطيحوا كيمصوا داك السي او 2 كيطيحوا على الارض، تيمصوا شنو غيوقع؟ يعني لي غاز ا ايفي دو سير غادي يبداو ينقصوا لينا في غادي يبداو ينقصوا في الجو، ياك غيبداو ينقصوا في الجو. ملي غيبداو ينقصوا في الجو شنو غادي يوقع لينا؟ الغازات الدافئه او الغازات المسؤوله على الاحتباس الحراري هما اللي كيخليو لينا ان الارض محافظه على السخونيه ديالها. يعني حنا السي او 2 ملي غيبدا ينقص لنا في الارض شنو غيوقع؟ يعني ما غيبقاوش يحافظوا لنا على السخونيه ديال الارض، يعني الارض غادا تبقى غادا الحراره ديالها كتنقص، ياك ملي غادي تبقى الارض الحراره ديالها وغادا وكتنقص شنو فاش غندخلوا في لا بيريود غلاسيير، غندخلوا في بيريود غلاسيير. يعني الارض غادا غتولي غادا الارض غادا وكتجمد، ولا بدات غادا الارض كتجمد يعني الكليما غادي تبدل. هذاك الشيء علاش كنقولوا هنا دي فاكتور جيولوجيك، يعني الكليما ديال الارض غادي تبدل، وهذه شي حاجه اللي هي جيولوجيه. لي زيريبسيون فولكانيك، كيفاش لي زيريبسيون فولكانيك؟ شنو العلاقه ديال لي زيريبسيون فولكانيك مع الكليما ديال الارض؟ العلاقه ديال لي زيريبسيون فولكانيك مع الكليما ديال الارض، قلنا حنا لي غاز ا ايفي دو سير هاد النقطه هادي ملي غادي طيح لينا في الارض شنو غادي يوقع؟ يقدر يوقع في بلايص اخرين من الارض كيتفورماو لينا براكين. واخا براكين هذا لو شوميني، هادي هنايا شومبر ماغماتيك، اوكي هنايا الصهاره طالعه لنا من هنا. ملي غينفجر البركان شنو غيدير لينا؟ غينفجر شنو غيعطينا؟ يعطينا هنا دي سوندغ فولكانيك. شنو هما لي سوندغ فولكانيك؟ هو داك اش نقول لكم شنو سميتو، رماد البركان، ياك لي سوندغ فولكانيك يعني رماد البركان. وداك رماد البركان اللي غادي يخرج مع الصهاره شنو غيخرج معاه؟ شنو حنا قلنا الارض شنو فيها حتى الكربون، يعني غيخرج لنا الكربون. والاحتراق ديال الاكسجين شنو كيعطينا؟ ملي كيحترقنا الاكسجين شنو كيعطينا؟ يعطينا سي او 2. واصلا الكربون كيكون في الارض، يعني غيخرج لنا كاع داك الكربون اللي كاين في الارض غادي يخرج، اوكي. ملي غيخرج لنا هاد الكربون اللي كاين في الارض ملي غادي يخرج يقدر يخرج لنا كربون عاوتاني بوحدو، يقدر يخرج لنا غير الكربون ويلتقي مع جزيئه ديال او 2 ويتلاصقوا وياه وغيوليو لنا سي او 2. يعني داك الكربون اللي غيبقى يخرج لنا في السماء غيخرج يبقى يخرج شنو غيكثر السي او 2 في الارض، غيكثر السي او 2. ملي غيكثر السي او 2 شنو غادي يوقع؟ لو ريشوفمون كليماتيك. يعني لو ريشوفمون كليماتيك غادي ندخلو في البيريود اللي هي شود، يعني لي غلاص كلهم غادي يذوبوا، حتى اللي في لي بول غادي يذوبوا. يعني حنا ولينا دخلنا في بيريود شود. هنا لي زيريبسيون فولكانيك عندهم حتى هما واحد ليفي، وعندهم افي واحد اخر. يعني الا كانوا البراكين كثار فان هاد لي سوندغ فولكانيك ملي غادي يطلعوا يقدر حتى داك لو فلو سولير اللي جاي من الشمس ما يبقاش يدخل لينا، ما يبقاش يوصلنا كاع نهائيا، يعني غيولي يرجع ونوليو داخلين عاوتاني في بيريود غلاسيير. هادشي على حسب البراكين وعلى حسب لا بوزيسيون ديالهم وعلى حسب واش كثار ولا قلال. ندوزو لا بارتي جايه لي فاكتور اوسيانيك. شنو هما لي فاكتور اوسيانيك؟ دي شونجمون دون لا سيركولاسيون اوسيانيك، دي فارياسيون du niveau de la mer. Les variations de la niveau de mer على حساب قلنا الا دابنا الجليد راه الماء ارتفع النسبه ديال الماء ترتفع، وإلا الجليد ولا دخلنا في بيريود غلاسيير بدات كتجمد الارض، يعني المستوى ديال المياه حتى هو غادي يبدا ينخفض ولي بول غيبداو غاديين وكيجمدوا. و لي شونجمون دون لا سيركولاسيون اوسيانيك، كيفاش كيتشونجا لا سيركولاسيون اوسيانيك؟ الا القارات بدلوا لا بوزيسيون ديالهم راه حتى لي كورون مارين غيبدلوا البوزيسيون ديالهم. مثلا الصفيحه الافريقيه تلاقات مع الصفيحه الامريكيه، هذاك لو كورون مارين اللي دايز من هنا غادي يتبدل، ما غيبقاش دايز من تما، غيولي دايز من التحت. فهمتوني؟ انا هادشي اللي قصدو به. حتى لا سيركولاسيون اوسيانيك حتى هي عندها دور كبير،
ولا سيركولاسيون اوسيانيك عندها واحد الدور عاوتاني باش كتبرد لينا لي زون اللي هما في لو نور، يعني كتدي لنا يعني كتدي لينا مثلا هذه هي امريكا وهذه هي افريقيا، يعني كتدي لينا الماء من البلايص اللي هما سخان وكتمشي تطلعهم لينا البلايص اللي هما باردين، كتسخنهم وكيعاود عاوتاني يجيب لك البروده وتبرد لينا البلايص السخانين. يعني لا سيركولاسيون الا تسدوا لنا القارات فلا سيركولاسيون غادا تبدل ويقدر الماء ما يوصلش تماك او لا. المهم هذه كنظريه وصافي. Les facteurs atmosphériques tels que le rôle des gaz à effet de serre كما هضرنا عليهم في les éruptions volcaniques و حتى بالنسبه لا dérivée des continents، هادشي كلشي عنده غولاسيون ما بيناتهم. لي غاز à effet de serre يعني الغازات الحبيسه الا كانوا كثارين في الجو فإن الجو غادي يولي الجو غادي يولي يحبس لنا الحراره، كانوا قلال غادي الجو يكون بارد وغادي تجمد الارض. les effets de la couche nuageuse يعني حتى الكوش اللي هي نياجوز يعني الغيوم الا كانوا كتار راه غيحبسوا علينا الضوء ديال الشمس، ما غيوصلش للارض، ولا ما وصلش الضوء ديال الشمس للارض يعني الارض غادا تبرد. لا كوفرتور دو لا سورفاس تيرستر او l'albédo. شنو قلنا l'albédo في البروميير فيديو؟ l'albédo هو ليفي ريفليشيسونت، ليفي ريفليشيسونت يعني حنا ملي كتجي واحد لو غايون كيضرب لينا في واحد الجبل، اكثريه الا كان واحد الجبل فيه الثلج، مثلا جبل فيه الثلج بحال الهيمالايا، ملي كيجي لو غايون مونسولار كيضرب هكا راه كيرجع، راه نسبه قليله اللي كيقدر يابسوربي، اما الاغلبيه ديال ديك الحراره كترجع. وملي كيجي كيضرب في البحر حتى هو تيرجع، كتبقى غير نسبه قليله. اوكي، هادشي كامل عنده سون دي فاكتور اللي هما اسباب اللي كيأثروا لنا على الحراره ديال الارض. وكاينين دي فاكتور استرونوميك واللي قلنا حنا غادي نشرحوهم في لابارتي حنا هابطين باش نشرحوهم مزيان ان شاء الله. لا كوفر à l'échelle du million d'années يعني ما بين الصفر حتى المليون داني، حتى المليون سنه. Le mécanisme principal semble être la tectonique des plaques qui affecte la répartition des continents et les mers. يعني à l'échelle des millions d'années، يعني دابا إلا سولك أستاذ قالك لي فاكتور دو فارياسيون أوسيانيك à l'échelle d'un million d'années، يعني في 1 مليون داني لي كونتينو راه غيكونوا ضروري بدلوا لي بوزيسيون ديالهم. يعني ملي غيكونوا بدلوا لي بوزيسيون ديالهم يعني حتى هما كما قلنا قبيله بانهم ما بين لي فاكتور حتى هما اللي كيأثروا على الكليمه ديال الارض، ولكن على ليشيل ديال مليون ديال سنه، يعني على مليون سنه عاد كيتبدل، عاد يقدر يتبدل المناخ بسبب لا تكتونيك دي بلاك. يعني ماشي غيتبدل لينا من هنا 60 عام، لا، على ليشيل ديال 1 مليون داني عاد كيقدر لي بلاك اوسيانيك انهم يبدلوا لنا الجو. de la dizaine de milliers au million d'années، يعني من المليون حتى الديزين دو ميليي، يعني من المليون إلى 10 مليون أو لعشرات الملايين. La transition entre les états climatiques est contrôlée par les fréquences des mécanismes de forçage astronomique. يعني les forçages astronomiques اللي غنهضروا عليهم دابا اللي هما l'excentricité، l'obliquité et la précession، حتى هما عندهم أثر على الكليمة ديال الأرض، ولكن كيكون عندهم أثر ما بين مليون حتى ل10 المليون سنه عاد باش كيكون عندهم اثر على الكلمه ديال الارض. يعني المده طويله بزاف. يعني الا كان الجو غادي يتبدل لينا حنا ديال الارض اللي هو حالي غيتبدل ديال الارض. يعني مثلا حنا نعطيو مثال، هذا الشيء راه ماشي حقيقه، يقدر يكون حقيقه ولكن نعطيكم مثال باش تفهموا. مثلا حنا دابا في بيريود انترغلاسيير، باش ندخلوا في بيريود شود تقدر تكون من هنا، تقدر تكون بسبب دي فورساج استرونوميك، ولكن من هنا ل10 المليون سنه او من هنا ل5 المليون سنه، يعني ما تكونش من هنا لغدا. يعني هذا الفاكتور خاصو من مليون حتى ل10 المليون سنه عاد كيقدر يتحقق باش الكلمه ديال الارض يتبدل. دو ميليي على ديزين دو ميليي داني، من عشرات الاعوام الى ملايين ولا ملايين الاعوام او لعشرات الملايين من الاعوام. لي فارياسيون دو لا كونسونطراسيون avec effet de gaz CO2 الميثان اتموسفيريك، هادو كيطلبوا لنا اعوام كثيره بزاف. CO2 الميثان اتموسفيريك باش انه يتكونسونطرنا في الارض كما شفتوا هنايا من عشرات الملايين الفوق. يعني كيخصو مده طويله بزاف. يعني اصلا الارض
اصلا الارض باش اكسبتات الحياه على وجهها، لي سيانوبكتيري راه الملايين ديال السنوات هما كيحولوا لنا السي او 2 الاو 2 باش تكون لينا الاو 2 في الاتموسفير باش ولات لنا الحياه في الارض. راه خدا ملايين السنين، ملايين كثيره ديال السنين، يعني اكثر من لي فورساج استرونوميك ومن لا ديريفي دي كونتينون. يعني هادشي خصو بزاف باش يتاكومولا. ولكن حنا دابا المصانع عندنا راه كياكومولو لنا سي او 2 بزاف. حيت دابا لو كان خلينا الطبيعه بوحدها يقدر يتعطل داكشي بوحدو، يقدر يتعطل مع الطبيعه. ولكن الانسان كيدمر اي حاجه كاينه كيدمرها بالمصانع وبالغازات ديال السيارات. المهم le déplacement des continents à la surface de la Terre, le déplacement des continents à la surface de la Terre, يعني le déplacement des continents à la surface de la Terre. Un point donné du globe peut être situé dans des zones climatiques diverses. Les vitesses de déplacement étant de l'ordre de quelques centimètres par an, un changement notable du climat ne pourra être appréciable que pour les durées considérables. يعني قال لك بأن هنا القارات كيتحركوا. مثلا حنا نعطيو المثال بالمغرب. المغرب واحد النهار يقدر يكون حنا لا بوزيسيون ديال المغرب دالنا في الكره الارضيه تقريبا ها ليكواتور، ها البوزيسيون سميتو داك لاكس دو روتاسيون دو لا تير. دونك افريقيا جات هنايا، المغرب جا هنايا. هاد البوزيسيون ديال المغرب تقدر واحد النهار تولي هنا، تقدر واحد النهار تولي هنا، تقدر واحد النهار تولي هنا. يعني الكليمه ديالو اصلا هو براسو غادي يتبدل. الا قرب ليكواتور غادي يولي سخون. يقدروا القارات كاملين يتجمعوا هنا ويولي الارض كامله متجمده عاوتاني، ما يمكنش تعرف. المهم هنايا قال لك لو بوين دوني دو جلوب ا ايتر سيتوي دون دي زون كليماتيك ديفيرس. يعني المغرب يقدر يتحط في اي بلاصه هنايا وتبدل ليه الكليمه ديالو. لي فيتاس دو ديبلاسمون ايطون، والفيتاس ديال الديبلاسمون ديال القارات كيكون بسنتي دو كيلك سنتيمتر باغ. يقدر يوصل حتى ل 20 سنتيمتر في العام، ما بين 2 حتى ل 20 سنتيمتر في العام. يعني باش يتحرك من بلاصتو راه خصو باش يتحرك لك المغرب من هنا ليكواتور خصو ملايين السنين. وتخيل معايا وحسب شحال خصك ديال الوقت. ان شونجمون نوتابل du climat ne pourra appréciable que pour des durées considérables. يعني الجو ديال هاد البلاصه هادي اولا المغرب ما غادي يتبدل لينا بعد مده طويله بزاف، حيت الحركه ديال القارات راه طويله بزاف. يعني الا بغينا نوصلوا حنا ليكواتور باش يولي الجو ديالو استوائي راه خصو ملايين السنين. هادشي اللي قصدو لنا هنايا. Les régions qui sont aujourd'hui en bordure des côtes et dont les climats sont tempérés ont eu un caractère continental très affirmé. Les régions qui sont aujourd'hui aux bordures des côtes et dont les climats sont tempérés ont eu un caractère continental très affirmé. ما عرفتش انا شنو بغاو يقصدوا هنايا. قال لك المهم لي ريجيون اللي جاو او بوردور دي كوت اللي جاو على الجوانب ديال القارات عندهم ان كليما، وكيكون عندهم ان كليما طومبيري، ما كيكونش عندهم الكليما اللي هو زعما متجمد. يعني كيكون عندهم كليما طومبيري، يعني كيكون معتدل. علاش؟ كيكونوا جاو حدا البحر. on eu un caractère continental très affirmé. كيكون عندهم ان كاركتير قاري، يعني كيكون عندهم واحد الكاركتير continental très affirmé. La formation de relief et en particulier de chaînes de montagne. Les formations et en particulier يعني la formation ديال لي reliefs ديال الجبال وديال لي كولين، يعني التلال وديال الهضاب. particularité de chaîne de montagne عنده علاقه حتى هو لو ديبلاسمون ديال لي كونتينون. حيت لو ديبلاسمون دي كونتينون بحال اللي قلنا الصفيحه الهنديه منين تلاقات لنا مع الصفيحه الاورازياتيك فورماو لنا جبال الهيمالايا، وهذا هو المقصود هنايا. لا ريديستريبيسيون دي كورو ماران، ملي قلنا حنا الا تلاقات لنا الصفيحه الافريقيه مع الصفيحه الامريكيه جنوب امريكا شنو غيوقع لنا؟ لو كورو ماران اللي دايز من هنا غادي يتبدل البوزيسيون ديالو، غيدوز من جهه اخرى.
هادشي اللي قصدونا هنا لي فورساج استرونوميك. دابا غندخلو لي فورساج استرونوميك وغنشرحو مزيان الفكره الاوليه اللي كنا هضرنا عليها قبيله. سولون لا تhéorie de Kroll-Milankovitch trois paramètres astronomiques modulent le climat. هذا شي عالم اللي اكتشف هاد المسائل هادو. كاين trois forçages astronomiques اللي كيبدلوا لنا لو كليما. كاين l'excentricité, c'est le degré d'aplatissement de l'ellipse par rapport à un cercle. اوكي، هذا كيدينا من 100,000 حتى 400,000. حنا نشرحوا هاد المسائل مزيان ان شاء الله. كاينه لوبليكيتي وكاينه لا بريسيسيون. هاد المسائل هادو هما هنايا. واخ انا جبت لكم هادو، صوبت لكم هادو باش نقدروا ان شاء الله نفهموا مزيان. صوبت لكم هاد دونك قلنا لوبليكيتي. اشنا هي لوبليكيتي؟ نديرو لاكس دو روتاسيون دو لا تير هو هذا. ماشي لاكس دو روتاسيون ليليبس، ماشي لاكس دو روتاسيون، سمحوا لي. ها الشمس، ها الشمس، ها الشمس وها الارض. والدوغري ديال الميلان ديال لاكس الدوغري ديال الميلان ديال لاكس على هذا الا درناه بيربونديكولارمون غتلقى هنايا واحد الزاويه ديال تقريبا شحال اكطويلمون لوبليكيتي اي دو 23-27. يعني هنا غتلقى واحد 23-27 دوغري، 23 دوغري 27 مينوت، 23 دوغري 27 مينوت. يعني غتلقاها هكا فهاد لا بوزيسيون هادي، يعني اوبليك، يعني مجنبه شويه. هادي الشمس ياك. اشنا هي لوبليكيتي؟ نمشيو باراغراف باغ باراغراف. شنو هي لوبليكيتي؟ لوبليكيتي هي هادي يعني الارض منين كيدور لاكس ديالها هاك هي كتنقص الزاويه، منين كيدور هكا كتزاد الزاويه. شتي منين كيدوز هكا كتنقص، منين كدير هاك كتزاد الزاويه. وهذا شنو ديال فاش عنده العلاقه؟ عنده العلاقه كما قلنا في لي فيديو الاولانيين، قلنا بان الضوء ديال الشمس ملي كيضرب لينا هنا فين كيضرب؟ مثلا الارض دابا دايره هكا، فين غيضربنا مزيان في ليكواتور. هاي شفتوا في الستيلو فين ضرب حدا ليكواتور. يعني هاد البلاصه غتكون سخونه بزاف. ولكن مثلا الا زاد دار لاكس ديال الارض ديال الروتاسيون، فين غيضربنا سميتو؟ فين غيضربنا الضوء؟ يقدر يضربنا هنايا، يضربنا هنا، او يقدر يضربنا في السونتر. الا ولا بيربونديكولار غيضربنا في السونتر نيشان. يعني ما غيبقاش عندنا هنا الصيف وهنا الشتاء، لا غيولي عندنا بحال كلشي غيولي بحال صيف والشتاء. غتولي هنايا غتولي عندنا مثلا يا الربيع يا الخريف، ديما غيبقى عندنا. يعني غتولي هكا، يعني الكليما ديال الارض غيتبدل. ولكن الا دارت هكا كيتولي الصيف لتحت والشتاء الفوق، حيت الضوء ما واصلش الفوق مزيان. وهنا غتولي الصيف والفوق غادي تولي الشتاء. ومنين كتعاود تضرب الدوره تا لهنا كدور الارض كدور، شوف لاكس راه كيبقى فيكس. ها اتونسيون، عندك تشوف دورو هكا، راه كيبقى لاكس في هذا الاتجاه هذا، ماشي كدور الارض، نو كيبقى هاك. يعني لاكس ديال الارض 23.27 كيقدر انه يتبدل، ولكن كيتبدل على 41 مليون سنه، على 41 الف سنه. l'inclinaison de l'axe de la Terre par rapport à l'écliptique. هذا كيتسمى l'écliptique، هذا l'axe ديال الدوران ديالها. actuellement obliquité est de 23-27 mais dans les 5 derniers millions d'années، في 5 المليون سنه، 5 الملايين سنه اللي دازت قبل، il a varié de 21 degrés 50 minutes à 24-50 minutes avec une période de 41 ألف سنة. يعني هذا في 5 الملايين السنوات اللي فات كان ما بين 21 يعني هنا و 24.50. يعني كان كيتبدل بهذا لو دوغري هذا في هاد 40 سنة اللي 40 ألف سنة اللي فات. وقلنا ملي كدور الأرض على الشمس كتبقى غادا هاك. يعني دابا فين غيولي عندنا الصيف؟ ها ليكواتور، الصيف غادي يولي عندنا هنا
اوكي غيولي عندنا في لابارتي الفوقانيه، حيت الضوء ضارب هنايا مزيان، وهنا غتكون الشتا، وهنا القطب ما غيوصلوش الضوء. علاش؟ حيت الضوء حدو هنايا. اوكي الضوء حدو هنايا، يعني هذا التحتاني ما غاديش توصلو الشمس. اوكي اوكي قلنا هذا ما غاديش توصلو الشمس، هنا ما غاديش يضرب لنا الضوء، يعني هادو غيعيشوا في الظلام لمده 6 شهور تقريبا، وهادو غيعيشوا في الشمس في القطب مده 6 شهور تقريبا، كتبقى عندهم غير الشمس، ما كطيحش الظلمه نهائيا. الناس اللي عايشين في السويد وعايشين في الدنمارك وعايشين في القطب الشمالي في وقيته ديال الصيف ما كيكونش عندهم الظلام. عاوتاني بالعكس ملي كيوصلوا لهنايا في الوقيته ديال الشتاء كيولي عندهم الظلام، ما كتبقاش تقيس عندهم الشمس. هذه هي لوبليكيتي، هي لاكس ديال لا تيغ ملي كيتحرك بحال هكا. وهاد التحريك هذه اللي كيتحرك قلنا عنده اثر على الكليمه. علاش قلنا انه ملي الضوء كيضرب هنايا راه كتكون الكليمه سخون، يعني هاد البلاصه كتكون فيها الصيف. وقلنا عاوتاني ملي كيولي هنايا الصيف كيولي الفوق. ولكن الا دار لينا هذا هكا ولا لنا في 0 دوغري ولا لنا بحال هكا ولا عمودي، شنو غيولي؟ راه غيولي ضارب الضوء الفوق والضوء لتحت، وهنايا ضارب الضوء، يعني هنا الكليمه غيتبدل، الكليمه غادي تبدل، ما غاتبقاش عندنا هذه حاره وهذه بارده عاوتاني في هاد الجهه هنا هذه حاره وهذه بارده. لا، الكليمه غادي يولي بحال الا تبدل لينا لاكس دو روتاسيون دو لا تير. حيت لاكس دو روتاسيون دو لا تير بعدا شنو هو اللي كدور عليه الارض. واخا غنشوفوا دابا شنو هي لا بريسيسيون دي زيكينوكس. La précession des équinoxes, c'est le changement graduel orientation de l'axe de rotation, un tour complet étant effectué en 26 000 ans. شنو هي شنو هي لا بريسيسيون؟ لا بريسيسيون هو ان الارض، تخيلوا معايا ان الارض هي هذه، الارض هي هذه، تخيلوها معايا اون 3 دي بحال هكا. لا بريسيسيون هي ان هذاك لاكس ديال الارض كيدير بحال هكا، كيدور بحال هكا. يعني الا شفتيه من الفوق غتلقاه كيدور بحال هكا. شوف معايا، شوف كيدور على راسو بحال شي طرومبيه كدور، شتي كيدور بحال هكا. هو نورمال ممكن قلنا كيقدر انه يتبدل هاك وهاك، ولكن لا بريسيسيون كيكون كيدور على راسو بحال هكا. يعني الارض لاكس ديالها كيدور بحال هكا، وكيدير هاد الدوره هادي، كيدير بحال هاد الدوره هادي كما كتشوفوا في هاد الشكل. يعني لاكس كيدور في هاد الدوران هذا. وقلنا لوبليكيتي هي انه ملي كيتحرك هاك وكيتحرك هكا، يعني كيتحرك هاك وكيتحرك هاك، يعني كيتحرك هاك وكيتحرك هاك. ولكن لا بريسيسيون كيدور، يعني الارض كدور في هاد لا بوزيسيون هادي هاك هكا، كدور هاك وكدير هاك. اوكي كنتمنى انكم تفهموا شنو هي لا بريسيسيون. ولا بريسيسيون حتى هي عندها واحد الدور على الارض، على الكليمه ديال الارض. علاش؟ حيت لا تبدل لينا لاكس هكا وتقلب لينا لهاد الجهه، يعني راه الا كانت الشتا لتحت كانت موالفه الصيف كيكون لتحت، غيولي الصيف الفوق وغادي تبدل. ولا تبدلت لهاد الجهه غيولي الصيف عندنا هنا وغادي. المهم هادشي راه كنا شرحناه واحد لابارتي في لو سولستيس اي لي زيكينوكس، اللي ما شافهاش يمشي يشوفها. المهم قلنا لا بريسيسيون هي الارض ملي كدير هاك، لوبليكيتي هي ان الارض كيكون لاكس ديالها بحال هكا، كيبقى يتغير الزاويه ديالو هكا سوغ ليكليبتيس. يعني سوغ ليكليبتيس هو المحور ديال الدوران ديال الارض، يعني لو دوغري ديالو قلنا كتبدل الزاويه. وكاين ليكسونتريسيتي. ليكسونتريسيتي شنو هي ان الارض تقدر تدور في دورات بحال هكا سيركل، يعني على شكل دائره، وتقدر تدور دورات بحال هكا على شكل إليبس، على شكل هاله. يعني تقدر تدور بحال هكا بحال هكا هاك هاك. يعني الا دارت بحال هكا شنو غيوقع؟ ملي غتوصل هنا غتكون قريبه للشمس، ومني غتكون هنا غتبعد بزاف، يعني تقدر تجمد لينا الارض. عاوتاني ملي غتقرب هنا غادي تقدر تكون قريبه من الشمس. وهاد لا بريسيسيون كتوقع
100,000 حتى ل 400,000 سنة كتوقع. اسمحوا لي هذه ليكسونتريسيتي، اسمحوا لي وي هي هذه ليكسونتريسيتي كتقدر توقع لنا من 100,000 حتى ل 400 سنة. يعني لاكس ديال يعني ليكليبتيس كيقدر انه مثلا بحال شديتي شي لاستيك وجبدتيه عاودتي رديتيه كيولي داير، الا كيكون داير ولا جبدتيه كيوقع ليه كيتجبد، يعني كيكون هو هذا شويه كيبقى غادي وكيتجبد حتى الارض كتولي تدورنا على هاد الجهه هادي. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لابارتيه. المهم خصكم تعرفوا حتى السنوات، مثلا لوبليكيتي كتوقع لنا على 41,000 سنه، ماشي كتوقع ماشي 41 عاد غادا توقع، لا هذيك 41,000 سنه راه يبقى غادي وكيتبدل حتى كيوصل لهنا، عاوتاني كيقدر يعاود يرجع تيوصل لهنا. وفي نفس الوقت كيكون لا بريسيسيون في نفس الوقت هي غادي كتبدل اوكي. ولا بريسيسيون قلنا كتوقع على 26,000 سنه، والاخرى قلنا لي زيكينوكس كيوقعوا على 100,000 حتى ل 400,000 سنه. ماشي لي زيكينوكس مي سي لي زيكسونتريسيتي. سمحوا لي نكملوا الكور ديالنا. لا موديفيكاسيون دو l'atmosphère. Parmi les phénomènes qui peuvent s'opposer à l'entrée du rayonnement solaire incident, on peut comprendre les éruptions volcaniques qui projettent dans l'atmosphère des quantités parfois considérables de très fines particules et de cendres. يعني حتى الاتموسفير كيقدر انه يتموديفيا. باش غادي يتموديفيا؟ غادي يعني ان الاتموسفير لا كومبوزيسيون ديالو تقدر تبدل. باش غادي يتموديفيا؟ يقدر يوليو فيه هنايا الحبات ديال الرماد، ولا كانوا الحبات ديال الرماد غادي نحبسوا لنا الشمس ما غاداش تدوز كيما مزيان، ما غادوش مزيان. وقدروا يلوحوا لنا لو سي او 2 وهاد الغازات السامه، هادو غازات ديال اي اف دو سير يعني غازات الحبيسه. ولو فلو سولير ما غاديش يدوز لنا كيف ما هو. وغازات الحبيسه شنو غيوقع لنا؟ غادي يقدروا يصهدوا لينا هذاك الشيء على حساب الفولكون اللي وقعت ليه ليغيبسيون. هنا كما كتشوفوا هي سي او 2 خارجه، دونك على حساب لو نومبر ديال لي زيغيبسيون فولكانيك غادي يقدر يوقع لنا سوا ان ريشوفمون سوا ان غوفرواديسمون دو تروبوسفير، وغادي ندخلوا في مرحله ديال الجليد. هنا كيعطيونا امثله، قالك quelques exemples récents peuvent donner une idée de l'impact de ces phénomènes. En 1883, l'éruption de Krakatoa a entraîné sur tout le globe une baisse de la température de l'ordre de 0,4. يعني هاد l'éruption هادي اللي وقعات، الانفجار ديال هاد الفولكان ديال كراكاتوا عطانا واحد لا بيس في طومبيراتور، يعني نقصت لنا لا طومبيراتور. علاش؟ حيت ما خلاش لي غايون ديال الشمس يدوزوا، نقصت لنا ب 0,4. يعني الا كانت 20، الا كانت نورمالمون كتوصل 20 دوغري سيليسيوس، يعني وصلتهم غير 19.06 سيليسيوس، يعني نقصت ب 0.4. Après, plus après de nous, l'éruption de volcan de Pinatubo dans le Philippines en juin 1991 يعني في 1991 a entraîné pendant 2 à 3 ans، يعني ما بين من عامين حتى ل3 سنين دي بيز دو طومبيراتور. يعني هذا الفولكان هذا ديال بيناتوبو منين انفجر نقصت لنا الحراره في الجو ديالنا، الجو ديال ديك البلاصه. هادشي وقع في 1991 ونقصت ب 0.2 حتى ل 0.4 مده عامين حتى ل 3 سنين. وتخيلوا معايا البركان انفجر وخلى لنا دوك لي سوندغ ديالو في الفوق، خلى داك الرماد. البركان انفجر وخلى لنا هذوك لي سوندغ الفوق وحبسوا لنا الشمس ما دخلاتش لمده عامين حتى ل 3 سنين، وهي الحراره منخفضه ما بين 0.4 حتى ل 0.2. سبحان الله العظيم. Les variations au cours de l'histoire humaine. Le dernier cycle glaciaire, une partie de la préhistoire humaine s'est déroulée durant le dernier cycle glaciaire. Les changements climatiques considérables qui ont eu lieu durant cette période. Attendez. Une partie de la préhistoire humaine s'est déroulée durant le dernier cycle glaciaire. يعني أصلا الإنسان
بريستوار هيومان، يعني كيهضروا لنا هنا على لومو سابان. لومو سابان شكون هو؟ هو الانسان البدائي، هو اول انسان بان. يعني الانسان البدائي كانت ظهر في اخر لا بيريود، في لا ديرنيير بيريود دورون لو ديرنيير سيكل غلاسيير، يعني في اخر سيكل غلاسيير كان بان لينا، وهذا هو اخر سيكل غلاسيير بان لينا هنايا الانسان. هنا فين تطور الانسان، لان الارض بدات كتسخن شويه وبان لينا الانسان. Changements climatiques considérables qui ont eu lieu durant cette période ont contrairement eu une influence sur le développement de notre évolution et sur celui de nos civilisations. On notera que le développement de l'Homo sapiens est contemporairement du maximum glaciaire et quand l'événement néolithique et sédentarisation correspond au réchauffement Holocène. المهم هنا الانسان ظهر لنا في اخر حقبه جليديه، ملي بدات الارض كتسخن واحد شويه ظهر لنا الانسان. الانسان علاش ظهر في ديك الحقبه؟ لانه قدر انه يتطور، قدر انه يتادابتا مع الحاله ديال الجو اللي كانت في الارض في ديك الساعه. منين لقى راسو انه ادابتي انه مع ديك الجو، يعني تطور وبدا كيتطور الى ان وصل للحاله ديالو الحاليه حسب العلم. حسب العلم، هادشي اللي كيقول العلم. حنا دابا باش نهضروش في من الناحيه الدينيه ما عارفينش، وين حسب العلم هادشي اللي كيقول لنا. لو ديرنيير ميلينير les derniers millénaires, d'après les données historiques au cours des 1100 dernières années, la Terre a connu des variations climatiques. يعني في هاد 1100 سنة الأخرانية الأرض عرفت واحد الفارياسيون كليماتيك، يعني واحد تغيرات الحالة الجوية ديالها من 900 حتى ل 1200. يعني من 900 فين هي هنا 900 غتكون هنا، غتكون تقريبا هنايا من 900 حتى ل 1200 كليما شو اوبتيموم ميديفال، يعني كان عندنا الكليما شود. لو فان دو 13 سيكل، يعني في الاخر ديال في الاخر ديال القرن الثالث عشر، لو كليما فرواد، يعني دخلنا في واحد الكليما فرواد. يعني لو بتيت اج غلاسيير دخلنا في واحد لو كليما فرواد. هذه 600 سنه كانت الارض دخلات في واحد الكليما اللي واحد الجو اللي هو بارد شويه، و هذه وقيلة 600 سنة. هنايا ليبوك اندستريال سي جوسكا. هنايا شنو كنشوفو؟ هنايا انا بعدا انا كنشوفو الكليما ديال الارض اللي دازت به الارض. هنا لو كليما شود فخواد، يعني هنايا لي بيريود اللي دازو شود. هنايا 125 ميل، هنايا لي 2000 لي ديرنيي 2000. هنايا النيوليتيك اي ميزوليتيك. هنايا لومو سابان هنا فين بان لينا، يعني فهاد لا بيريود هنايا. هادشي اللي كاين فهاد الباراغراف، ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه ولا. ليبوك اندستريال si jusqu'au 19e siècle les variations climatiques ont été guidées par des processus naturels, l'activité industrielle qui s'est développée à partir de cette période a porté à ce fonctionnement des modifications non négligeables. Ces modifications sont dues pour la plus grande part à l'introduction dans l'atmosphère de gaz à effet de serre. هنا شنو قصدوا لنا في هذا الباراغراف هادي؟ قالك في القرن التاسع عشر اصلا الطبيعه كانت الكليمه ديالها كانت كتحكم فيه بوحدها. يعني كانت لو ريشوفمون كليماتيك او لا غلاسياسيون كانت الارض هي اللي كتحكم فيه. يعني قلنا بلي زيربسيون فولكانيك، سوا بلي زيربسيون فولكانيك، سوا بلا ديريفي دي كونتينون، سوا بلي لي فورساج استرونوميك، ليكسونتريسيتي، لوبليغيتي او لا بريسيسيون. هاد لي فاكتور ولا الالبيدو ولا هذاك الشيء كامل اللي شفنا، هاد لي فاكتور هادو كانت الارض كتحكم براسها في الكليما ديال لا تيغ. منين جا الانسان في القرن التاسع عشر ومع التطور الحضاري، منين بداو المصانع كيخدموا وبداو السيارات وبداو اي حاجه كتخيلوها ملوثه للجو، منين بدا لو ريشوفمون كليماتيك. بدا يعني لي ريشوفمون كليماتيك باش قلنا بلي غاز ا ايفي دو سير، الغازات الدافئه اللي كيفرزوهم لينا، ماشي اللي كيفرزوهم مي
لا فومي دو لاندستري، يعني الدخان ديال المصانع كيسبب لنا تلوث ديال الجو، لانهم كيفرزوا لنا الاش اس او 4 وقيلا، والسي او 2 حتى هو، يعني جميع الغازات اللي هي دفيئه كيفرزوها لنا في الجو وكيسخن لنا الجو، يعني والحراره ديال الارض بدات كترتفع. وعلى ما اظن وقيلا ارتفعات بان دوغري سيليسيوز من داكشي اللي كنا كنعرفو، ارتفعت بان دوغري سيليسيوز. يعني بدينا كندخلو فواحد لا بيريود اللي هي بدات كتسخن الحراره ديال الارض. هذاك الشيء علاش الانسان دابا ولا كيحاول يلقى طرق باش انه يخفض ديك الدوغري اللي تزاد، وكيحاول يحبس ليميتي من الغازات الدفيئه. يعني هنايا في هاد الباراغراف هادي كيهضروا لنا على الاثر ديال الانسان والصناعه ديال الانسان في القرن التاسع عشر على الجو وعلى الكليمه ديالها اللي ولا غادي وكيتبدل. اوكي، بسبب لي غاز ا ايفي دو سير اللي تنشروا لنا في التروبوسفير بالتحديد، او لاتموسفير. هنا لو ديوكسيد دو كربون قبل من 1000 سنه، شوف 2000، شوف في 2000 فين وصل. 2000 شوف شحال طلع الدوغري ديالو. هنا كان غادي شويه بشويه، كان غادي ستابل. القرن الثامن عشر هو 1800. هنا القرن التاسع عشر هنايا غيكون هنا غتكون 1900. يعني القرن التاسع عشر شوف كيطلع هنايا واحد التطور ملحوظ في النسبه ديال السي او 2. لاحظتوا هنا شنو كاين؟ لو ميثان. هنا الغازات ديال الميثان حتى هي عندها اثر كبير، حتى هو كيتعتبر ان غاز ا ايفي دو سير. هنا القرن التاسع عشر هو هذا القرن التاسع عشر، يعني 1900. في 1900 شوف التطور الكبير ديال الغاز ا ايفي دو سير اللي عنده دور في le réchauffement climatique. L'augmentation de l'effet de serre due à l'introduction de ces gaz dans l'atmosphère a été rendue responsable du réchauffement de la troposphère. قلنا البلاصة اللي حية في الأرض ديالنا. Que l'on constate en maximum les variations séculaires de sa température moyenne. Entre 1880 et 2008, elle a été d'environ 0,6. يعني الارض قلنا ملي بداو دوك لي غاز ايفي دو سير، الارض قلنا وقع لها ان ريشوفمون كليماتيك اللي كيحددوه لينا ب 0,6. يعني ارتفعت الحراره ديالها ب 0.6 دوغري سيليسيوس. وهادشي اللي كاين. كتبقى لنا هاد لا دوزيام بارتي نخليوها ان شاء الله حتى الغدا ان شاء الله. كنتمنى اخوتي تكونوا فهمتوا معايا كلشي، وما تبخلوش علينا بجيم او لا كومونتير، ودعيو معنا. الله يجازيكم بخير والله يسهل عليكم. وما تنساوش تابوناو عندنا في لاشين ان شاء الله، راه غادي نشرحوا جميع لي كور. والله يعاونكم والله يسهل الامور.